120 مليار واش يقدروا يجسدوا لنا في الحياة اليومية للمواطن البسيط؟ لانه قسما بالله يا انجاز تمثال لا ولن يغني ويسمن من جوع المواطن الجزائري. ما يفيدوا في والو. تقولوا لي رموز وكذا، يا ودي نعلو بليس نعلو بليس. نحن في منعرج الرموز، نحن في منعرج التماثيل وتكاليف مثل هذه. نعاود نولي لكم لل sujet. بحكم احتكاكي بالمستشفيات نقول لكم 120 مليار واش نقدروا نديروا بها. على بالكم باللي l'IRM، ال matériel تاع l'IRM يسوى واحد 200 mille euros، ما يعادل نقولوا بال cours officiel ما يعادل نقولوا يا سيدي 3 ملاير. l'IRM يسوى 3 ملاير. على بالكم باللي في Alger centre وفي بليده centre وفي وهران، في les grandes villes، بلا ما نروحوا الولايات الداخلية مساكن اللي راهم يتجرجروا ويجوا الولايات هذه، اللي راهم يجوا Alger وبليده وفرانس فانون ويجوا المصطفى ويجوا، يعني هنا في المدن الكبيرة وما كاش l'IRM، الناس راهي تتجرجر، فما بالكم بالولايات الداخليه. l'IRM يسوى 3 ملاير، ودوك رئيس الجمهورية يلونسي تمثال ب 120 مليار. انا درك 3 ملاير، 120 مليار divisé par 3، 120 مليار divisé par 3 يسمى 40 IRM، 40 مستشفى. كل ولاية معناتها قريب 48 ولايه، كل ولاية يولي عندها l'IRM. يا سيدي نديروا اولوية للاقطاب الكبرى، كل قطب يولوا فيه ثلاثة اربعة l'IRM. راكم عارفين باللي الناس راهي تجي لفرانس فانون ما كاش l'IRM. على بالكم باللي l'Algérien كلمة IRM ترعبوا ترعبوا، يجري يقطع مسافات وراه يبات في ولايات واحدة اخرى باش يدير l'IRM.